كنرحب بالسيده باجا وكنتمنى لك مقام طيب بين العائلة ديال مجلس مقاطعه مراكش مدينه. بالنسبة لي انا كاين عندي بزاف ديال التساؤلات موجهة لك السيد الوزير الاقليمي، ومرحبا بك معنا. الاشكالية ديال المنشور الذهبي، بالنسبة انكم قلتوا انها ممكن انها تباشر فيها الدراسه، ما هي شنو الاليات المتخذة للحماية ديال التلاميذ ومرتفقين ديال المؤسسه، بما ان مؤسسة المنشور الذهبي اختارت من بين 28 مؤسسة حول مؤسسة الرياده، يعني ان كاين عندها معايير، علاش انكم اخترتوها هكا؟ عندي واحد السؤال موجه للسلطة بالنسبة للاشكاليه ديال مدرسه ام ايمن. مدرسه ام ايمن كما كتعرفوا جات على الشارع، يعني في الفترة ديال ان فاش كيخرجوا الدراري راه داك ال chantier داي وجايب. شنو هو يعني كاين شي حلول متخذه على ان نحلوا هذا المشكل؟ السؤال الثاني اللي عندي ديال الحوض المدرسي، بما ان غيكونوا تدخلوا فيه الاخوان ما غاديش نتطرق ليه. كاين عندي واحد السؤال ديال خليه الاستماع اللي كاينه في المؤسسات، واش علاش ما تفعلتش في هذه الفترة ديال التلاميذ اللي تعرضوا المتضررين من الزلزال؟ حيت انا كاينين شي مدارس عندنا هنا في المدينة ما تفعلاتش فيهم بشكل، الا تفعلات صافي يعني الجواب الواضح من عندك انت. عندي واحد المشكلة ديال التلاميذ اللي يعني بحكم ان الزلزال وان تضررت المنازل ديالهم انتقلوا لمكان سكنى اخر، تيواجهوا صعوبة ديال انهم ينتقلوا لمكان سكنهم الجديد، يعني كيواجهوا لا جيب لي شهادة السكنة ديال انك انت ساكن، جيب لي شنو كي درتي، يعني شي وثائق اللي تيعجزوا انه توفر لهم حاليا. يعني كنطلبوا من المدير الاقليمي انه يهضر مع المدراء ديال المؤسسات يكون واحد الشويه ديال التساهل، حيت راه الوضعية يعني معروفة للجميع. وشكرا سيده الرئيس. انا بغيت نقول واحد السؤال اللي ولا بالنسبة ليا مستهلك، يعني في كل دوره كنقولوا، في كل غنبقى كنقولوا حتى يتحل المشكل. غير بغينا غير الحل بيناتكم ديال الاسلاك اللي طاحت من كما نقولوا الاصلاح. كنهضروا مع حضره الانوار كتقول لك لا راه عند العمران، كنهضروا مع الانوار العمران كتقول لك لا، غير نلقاو غير واحد النقطة ديال الالتقاء بيناتكم ونرجعوا الاسلاك كما كانت صافي. غير هذا هو المطلب الوحيد، هي انكم تلقاو واحد النقطة ديال الالتقاء نتفقوا فيها نتوما بجوج، باش يكون عندنا مخاطب واحد نهضروا معاه نقولوا ليه راه واحد السلك طايح تيشكل خطر، يتحقق لنا المطلب ديالنا. واحد السؤال موجه للسيد اللي ممثل ديال حضره الانوار، بغيت غير نعرف عدد الوحدات اللي كاينين في المدينة ديال الاصلاح، والمدة ديال ما بين تلقي الشكاية، يعني غير باش يعني توضح الصورة بالنسبة لينا. بالنسبة لسي احموني غادي نعاود ناكد على المطلب اللي طلبو سي عصام على الاناره في الملعب ديال باب غمات راه ميته. شكرا سيد الرئيس. شكرا.